يعطيكم العافية. قبل ما أحكي عن وصفتي لليوم، حاب أقدم كل الشكر والتقدير لكل الناس اللي عم بتساهم معي في القناة، ولكل الناس اللي عم بتشارك معي في القناة، سواء كان في comment أو like أو share أو اشتراك. شكرا كثير لكم، شكرا على حسن المتابعة. هلا هون رح أحكي عن وصفتي لليوم اللي هي حلا النوتيلا، من أفخم الحلويات الباردة اللي ممكن تعملوها في البيت. حلا النوتيلا ما بيحتاج فرن وما بيحتاج جيلاتين. تعالوا نشوف شو المقادير. في البداية هون رح نحتاج بسكوت سادة، ممكن تستخدموا أي بسكوت سادة انتو بدكم إياه، أنا هون استخدمت بسكوت أولكر. طبعا في البداية هون رح نغطس البسكوت بالحليب السائل. رح أحكي شغلة مهمة بالنسبة لحجم الصينية، استخدموا حجم البايركس الوسط. طبعا حاولوا انه تغطوا الصينية كلياتها في البسكوت، وبهيك الأول طبقة صارت جاهزة معنا. هلا هون رح نحضر للطبقة اللي بعديها. رح نحتاج نوتيلا ورح نحتاج القشطة. تقريبا هون رح نحتاج 3 ملاعق كبار من النوتيلا، ورح نحتاج كمان القشطة، قشطة جيمر تقريبا 170 جرام حجم الباكيت. إذا مش متوفرة عندكم قشطة جيمر ممكن تستخدموا أي نوع قشطة من المعلبات المعدنية. هلا هون رح نخلط القشطة مع النوتيلا، وحاولوا اخلطوهم كثير منيح. والأفضل النوتيلا هون تكون بدرجة حرارة الغرفة. في حال إذا كانت جامدة معاكي ممكن تدخليها الميكروويف 10 ثواني حتى تقدري تخلطيها مع القشطة. هلا هون رح ننزل النوتيلا فوق البسكوت، ورح نفرد النوتيلا فوق البسكوت، وحاولوا انكم تغطوا البسكوت كلياته بالنوتيلا. وبهيك صارت عندنا الطبقة صارت جاهزة. هلا رح نحضر للطبقة اللي بعديها. كمان رح نحتاج بسكوت، رح نغطس البسكوت بالحليب السائل، وحاولوا تغطوا كل طبقة النوتيلا في البسكوت. هلا هون رح نحضر للكريمة. طبعا الكريمة اللي استخدمتها هون الكريمة السائلة. رح نحتاج كوب من الكريمة السائلة، حجم الكوب 240 مل، طبعا كوب معياري. بالنسبة إذا مش متوفر عندكم الكريمة السائلة ممكن تستخدموا الكريمة البودرة. بتحطوا ظرفين كريمة بودرة مع نص كاس حليب سائل، طبعا لازم يكون بارد، وبتخلطوهم. هون أنا حطيت معلقتين سكر بودرة. في حال استخدمتوا الكريمة البودرة لا تحطوا سكر لأنها بتكون محلية. طبعا هاي القوام اللي بدنا إياه من الكريمة. هلا هون رح نبلش نحضر للجبنة. رح نحتاج 8 حبات من الجبنة، استخدمت جبنة كيري، ممكن تستخدموا أي نوع جبنة بدكم إياها. طبعا هون رح نهرس الجبنة كثير منيح، والأفضل إنكو تهرسوا الجبنة قبل ما تحطوها مع الكريمة حتى إنها ما تكبتل معاكم الجبنة مع الكريمة. هلا هون رح أحط تقريبا معلقتين كبار من القشطة وأخلطهم مع الجبنة حتى أخذ خليط كريمي. هلا هون رح أنزل القشطة والجبنة فوق الكريمة. طبعا هاي الخطوة كثير مهمة حتى يطلع معاكم ملمس الكريمة ناعم. هلا هون رح نخفق المكونات مع بعض، تقريبا مدة الخفق دقيقتين. هلا هون رح نحط الكريمة فوق البسكوت. طبعا هلا هون رح نفرد البسكوت، رح نفرد الكريمة فوق البسكوت، وحاولوا غطوا البسكوت كلياته في الكريمة. وبهيك بتصير عنا حلا النوتيلا صار تقريبا جاهز. هلا هون بندخل الصينية الثلاجة تقريبا 4 ساعات، أقل شي لازم تكون بالثلاجة 4 ساعات. هلا هون رح نحضر لتزيين الوجه. رح نحتاج معلقتين قشطة مع معلقتين كبار من النوتيلا. أنا هون حطيت معلقة كبيرة مليانة، ورح نخلط القشطة مع النوتيلا. بهيك بتصير عنا جاهزة. هلا بنطلع الصينية من الثلاجة وبنزين الوجه فيها. طبعا حاولوا تفردوا النوتيلا كلياتها فوق الطبقة البيضاء حتى نغطيها كاملة. رح أحكي شغلة مهمة هون، لازم أقل شي إنها تكون بالثلاجة معاكم 4 ساعات، أو ممكن تعملوها قبل بليلة. هلا هون كمان أنا رح أزين الوجه في الجلاكسي، طبعا اختياري، ممكن تستخدموا أي نوع شوكولاتة بدكم إياه. صبايا لأنها من غير جيلاتين لازم تقعد فترة بالثلاجة حتى تمسك معاكم. رح نشوف الشكل النهائي. بهيك عنا صار حلا النوتيلا جاهز، وهلا رح نقطعه مع بعض. طبعا ما أحكي لكم الطعم بجد شهي. هلا رح أورجيكم كيف رح نقطعها. طبعا المميز بالحلا النوتيلا إنه ما بيحتاج جيلاتين، وبتمسك معاكم طبقة الكريمة. رح أورجيكم إياها لما نقطعها. طبعا ما تتخيلوا الطعم، يعني بجد شهية. بتمنى إنها تعجبكم، وبتمنى إنكم تطبقوها. وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك للفيديو والاشتراك بقناتي، ويعطيكم ألف عافية.